انت شفت سامي؟ سامي مجاعة. تاكل، اوقف اوقف، تاكل رز بالشوكه، بالشوكه يا ظالم. زين هذيك ايدك المره ايش بيها؟ محنايه؟ ايدك ايش بيها؟ بيها حنه؟ لا، هذيك المره، اوقف اوقف حسين، هذيك المره انتقدك من قلت البيتزا ما تنأكل بالشوكه والسكين، قال لك لا، برستيج وما ادري شنو. زين هذيك اكله غربيه، okay، تنأكل بالشوكه والسكين، بس الذبيحه مع الرز اكله غربيه لو شرقيه؟ تدري شنو جوابه؟ وجواب الكل: لا كاميرات، لا، ملايين المشاهدات يباعونه واحنا قاعدين بنات وولد، فما يصير ناكل هيك الا حسين. بيطلع سكينه. نعرف. بالبيت ما نروح ناكل بيتنا. حسين باور. هذا جوابهم. يا اخي يا اخي، غلط غلط، هيجي اكله تنأكل بالشوكه، ياكل رز بالشوكه، بالشوكه، ومو بس هو، اوقف، مو بس هو. حقصه ليدي، حقصه، حقص صبعي. يا اخي مو حقصه، حقصه. حسين، مو بس هو، لك دعاء، بالله دعاء okay، يعني ما هي تعرف. خلصانه، الحلقه الاخيره دعاء، ايش باقي؟ لا لا، يعني باوع، يعني يجوز يعني بعيده على ثقافتها، يعني هي لبنانيه وهذا الذبيحه والرز. سعودي. إي. سعودي، السعودي والعراقي بالايد. بالإيد المفروض. يا أخي. إيه. بشنو اضربك؟ بالسكه على راسك؟ يا اخي برستيجا، هاي الاكله تنأكل بالايد. ايد بابا. هي ايد. أصولها اللحمه تنأكل هيك تجرجرها، وين اشركم يا مال خروف من كنا نتغمسه بالعسل وبالهذا، وين ينشر هنا؟ نعم على حسين باوع، يعني هاي الاكله خصيصا تنأكل بالايد. طبعا. يعني تعرف شنو؟ غلط انت تاكلها بالشوكه. طبعا. يا أخي، على الاقل اوقف، عوف الشوكه، على الاقل اكلها بالملعقه. الرز زين، تعال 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 سامي، تعال تعال تعال. والله انت مو يم البنات وتبي show وما جاي ترتبط، وانت مو يم الموضوع كله، ما تتصرف على طبيعتك وتاكل بيدك؟ ها والله الولد، والله مثلا علي والبقيه وفارس وذولا نزاك اقعد قدام البنات، حتى البنات اوي يخبل هذا cute، اكله اريد يجي حتى يصير هذا سهل على المعده. انت ما انت مو يم البنات، اكل بيدك، اضرب بالخمسه حج، تونس، عيش. بس انا شغله وايد عجبتني بسامي، ريتك تحكي وتفتح مواضيع وهذا هو نازل هبل، لازم الشوكه ودق دق، يحش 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 يحش، مو يم الحديث ابدا. هذا حلو بي، بس كمله يا اخي حتى انطيك 10 على 10 بال Metacritic تقييم بيدك يا اخي. اكله عربيه حسين. عربية، يعني انت الاكلة ال italiano مدري الامريكية، البيتزا يمكن امريكية كانت مو إيطالية. italiano italiano. بيتزا italiano مدري امريكانو اكلتها بالشطر وسكين، طبعا غلط. هو بيتزا عجينه وفوقها هاي الملاعيب العيد، ولازم تنوكل بالهذا، بالشطه، بالايد اكل. هسه اكله عربيه وتضرب بها بالشوكه والسكين. شوكه والملعقه. شوكه والمعلقه والسكين. زين من يجيبوا لك ستيك شلون راح تاكله؟ الاندومي، السباكيتي، الباستا، شلون راح تاكله؟ بدني بالشطل، بالشوكه، احنا نقول لها شطل بالعراقي، الشوكه، تاكلها بالشوكه. هاي النودلز، هذني السوالف. بس انت شو؟ كمل. وزين زين، تعال تعال سجل البرنامج، تعال انت قبل ما تدخل بموضوع، لا، تعال البرنامج. البرنامج يعني انتم قضيتوها فقريات ويانا. صح. من انا كنت موجود. اشو اليوم طلعت اني بالليل، ثاني يوم بالليل تسوونها هاي المفلطح والذبيحه. ها تدري شنو؟ هاي على شرفك سووها. يعني دبا، يعني هسه مرات انا مثلا اقول لكم، اقول استاذ، اقول كانوا يحاربوني او كانوا ضدي، يجوز انتم تدخل بعقلكم، يجوز ما تدخل. باوع. هسه تاكدتوا بس هذا طلعت اني سووا هاي الذبيحه. هاي الذبيحه سواها ثواب الك يا حسين يعني. ثواب؟ لا، ثواب دخل اكل اني، ما اريد ثواب لي. عمي لا خلفة الله عليكم، ليش ما ماكل طليان انا؟ لو ما مسوي شغلات. أقول لك. يوتيوب، روح طبوا على قناتي باليوتيوب وشوفوا الطليان، انا اكل من هذولا، بس دا اريد ابين لكم شلون نفسياتهم هذولا. حسين، هسه انت مقهور على الذبيحه، مو مقهور على الطلعه. وتعال، بعدنا ما دام على الذبيحة وعلى الزفاف الاحمر، تعال، من انت دعاء تقولين للشباب: قصوا لي لحمه، قصوا لي لحمه، قصوا لي لحمه. لحمه لحمه، ايه. اي، قصوا لي لحمه، والشباب دا يقصوا لك لحمه، وعلى حسب الاصول دا يعطوك اللحمه. زين، علي من اجى وقال لك اريد لحم، شو انت قمتي تقصين باللحم؟ يلا. زين، علاوي ايش بيناته؟ ها؟ مانيكير مسوي علاوي، ما يقدر؟ باوع باوع، هي نفسها طلبت من الشباب، بس علي من يطلب لازم من ايدها، على مود تبين له انه هي نادره. صح. صح لو غلط؟ صح. هم قول سالار قاعد يتبلى. وهسه انت شو مدافع على علي؟ وعلي ايش بيه يديناته؟ ها، مانيكير مسوي اظافيرك، اكريليك مسوي حبيبي علاوي. بس ايش قالت؟ قالت استحيت من علي، استحيت، يعني طلب من عندي الشاب. مستحيل يعني البنيه، الولد يطلب من البنيه، شنو هاي؟ لا حسين، باوع، كان هي تقدر تقول اني هم الشباب انطوني. صح لو غلط؟ تقول الشباب هم انطوني. صح. انا شلون اجي انطيك؟ بس هي لا، هي ما حبت تفشله وقامت هي تقص له لحم. صح، هي تبي العلاوي، تبي، تريد منه بس اشارة من يد علاوي. يا اخي باوع، يعني كان على الاقل كان قالت الشهيناز: يا الشهيناز، اعطيني لحم، صح؟ ايه. يعني هي حبيبتك شهيناز، يعني هسه اني اقعد على طاولة ما اطلب من حبيبتي لحم واطلب من ال ex مالتي؟ شنو هاي معناته؟ معناته شنو؟ اجى علي دا يلعب على الوتر الحساس مرة اخرى، وين؟ بالزفاف الملكي. وين؟ الاحمر. وبالخروف، خروفه محاطينه فوق. مو قلت لك هاي الطاولة مغريات الحياة الدنيا كلها بيها، واحد يبتعد عنها. هاي بداية البث قلتها، مغريات حياة الدنيا كلها على هاي الطاولة اللعينه.